كيف السلام عليكم، toujours من كوزينه تاع ماما. اليوم راح نديروا واحد الفطائر بزاف بزاف بنان كما راكم تشوفوا فيهم. راكم حابين تعرفوا هاد الفطائر، عليكم الا تبعوا المقادير وطريقه التحضير، تبعوني. l'équipe، شوفوا هاد الفطائر، قلنا نسحقوا زوج كيسان حليب يكون دافي، الكاس اللي تقيسوا به اللي تشربوا به الماء عادي في الدار. نزيدوا زوج مغارف تاع السكر، مغرف كبيرة خميره تاع الخبز، زوج مغارف كبار مارغرين، علبة تاع الياغورت الطبيعي. وهنا راح ناخذ فرينه تاعي، bien sûr انا استعملت فرينه تاع ماما T55. La pâte تاعنا ردوا بالكم ما تنشفوهاش، ما لازمش تكون ناشفة باش هاد الفطائر يجونا بزاف خفاف ويخمروا لنا بالخف. نزيدوا الملح. هنا عندنا حبه تاع بيض، راح نزيدوا لها شوية حليب هكذا باش ندهنوا الفطائر تاعنا من فوق. ونشوفوا l'équipe، la pâte تاعنا بزاف هايلة. هاي لك نتوما في الدار تاخذوا وقتكم، رايحين تخليوها تخمر المرة الاولى، من بعد رايحين تكسروا الخمير باش تشكلوا هاد الفطائر تاعكم. بعد ما تخمر la pâte تاعكم، رايحين تاخذوا شوية فرينه bien sûr وتحلوا la pâte تاعكم. شوفوا هكذا، وطبعا كي تخلوها تخمر المرة الاولى راح تجيكم ساهله باش تحلوا la pâte. هنا راح ناخذوا moule اللي حبيتوه. تحبوا الفطائر هاد الصغار راح تاخذوا moule صغير، تحبوا نكونوا شوية كبار ناخذوا كيما هنا خديت numéro 120 12 ونقطع. هنا بعد ما تقطعوا la pâte تاعكم واش ندير؟ ناخذ الحلال ونردها ovale هكذا. هنا l'équipe، تاخذوا هذيك الحبة تاع البيض اللي درناها شوية تاع حليب، ناخذ غير هنا شوف من الفوق هذا باش نضمنوا الفطائر تاعنا ما يتحلوش. هنا l'équipe، الحشو تاعكم ديروا واش حبيتوا. هنا راح ناخذ شوية thon tomate، هنا ناخذ شوية تاع فروماج. شوفوا هنا نغلقوا هامليك الفطائر تاعنا هكذا. هنا من بعد ناخذ هذيك الحبة تاع البيض اللي زدنا لها الحليب، راح ندهن كامل الفطائر هكذا مليح باش نزيدوا لهم. انا هنا ناخذ هنا شوية تاع جبن كومومبير، وشوفوا نحطو ماشي في الوسط، من فوق نحطو هنا في الطرف، وفوق الكومومبير نزيد حبه تاع الزيتون هكذا. هنا شوية سانوج، شوية جنجلان، ولا تحبوا ديروا سانوج وحده ولا جنجلان وحده كيما حبيتوا. وراح نخليهم يخمروا وراح ندخلهم درجه حرارة 200 درجه حتى ياخذوا هذيك التحميره ونخرجوهم، راح يكون عندكم فطائر صدقوني ولا اروع. l'équipe، ولا اروع. l'équipe، كيما راكم تشوفوا هذو الفطائر تاعنا بزاف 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 بنان. عملت لكم واحدة وتشوفوهم كيفاش يجوا لداخل، يجوا بزاف هايلين، donc تجربوهم ماكوش رايحين. شوفوا شوفوا راهم سخونين، يجوا خفاف يجوا فارغين، شوف ما شاء الله. ما عليكم الا تجربوا هالفطائر وعلى بالكم ماكوش رايحين تندموا عليهم. سلام.